هذني بنات ثلاثة هن. اي. كبيرة ووسطانية وصغيرة، كل واحدة تحب لها واحد. منقول هو موروث. خير يا رب. فقبل ماكو تواصل وش اسمه، طلعن يتلاقن، من يروحن يترسن ما يتلاقن هن وذول اللي يحبونهن. فمرة دل البيت، قعدن كل من سارحه وتفكر، قالت لها سولفي لنا، كل من توصف حبيبها ايش قد تحبه. منين نبدا؟ قالوا نبدا من الكبيره. قالت لها نبدا من الكبيره، هي كبيرتنا. قالت كون الحبيب يصير تركيه باذني، كون الحبيب يصير تركيه باذني، ان قمت وان قعدت بالخد يحبني. الوسطانيه قالت لها انت ما تحبي. قالت لها كل هذا؟ قالت لها يكون الحبيب يصير مقلد ولبسه، وبين النهد والثوب سنتين احبسه. الزغيره الشيطانه قالت لهم كل شيء ما تحبن. قالت لها اكثر من هذا.